خالد حبيبي. استاذ سعد. شلونك؟ استاذ سعد. ايش عندك اليوم؟ هذا 119 درجه اولى. اي. هذا ثمان كراسي. خشبه كله صاج. استاذ سعد، نهايته 450,000. 450 هاي الف. الطبلات نهايته 200,000. وعندنا هاي الطبلات نهايته 60,000. 60، نعم. هذا ميز الطعام الثاني، هذا بيش؟ والله خلينا نشوف هذا. هذا الميز طعام استاذ سعد، نهايته 325. 325. وعندنا هذا ست كراسي، نهايته 225. 225. هذا نص تخم. هذا نص تخم استاذ سعد، نهايته 300 من الاخير. 300. اي. عندنا هذا نهايته 150,000. هذا هم نص تخم 150. استاذ سعد، هذا التخم عندي مال بكانات صغيره. هذا حلو مميز هذا. هذا جوا الاسفنج اكو بلوك. يعني ابد ما ينزل. هذا العدة مكان صغير او اوزان ثقيل، هذا يتحمل. استاذ سعد، نهايته 400,000. 400. عندنا هذا ال off white، هذا تركي سرير. اليوم الموديلات مختلفة. فشي روعه استاذ سعد. هذا 10 مقاعد، design ه كلش حلو، نهايته 750,000. 750. استاذ سعد، اظن راح انزل عندي تخمر. هذا. هذا نهايته 350. هذا 350، 10 مقاعد. هذا نهايته 300. وهذا ب 300. هم 10 مقاعد. هذا عندنا الخشب نهايته 200. 200. هذا عندك نهايته استاذ سعد من الاخير 250. هذا 10 مقاعد. نعم. 250، اربع كراسي قنفتين. استاذ سعد، عندنا هذا المصري الناعم مال بكانات صغيره، 10 مقاعد، طبله وسطيه، نهايته 400. 400. اي، نهايته 400. عندنا هذا الفوري درجه اولى، نظافته 100%، ويا طبلتين، قنفتين، واربع كراسي، يعني 9 نفرات. هذا نهايته للمتابعين 550. 550. درجه اولى. هذا نهايته من الاخير 450. هذا كم كرسي هذا؟ هذا 8. 8. استاذ سعد، مدور هذا. عنواننا بغداد نهضه، سوق الجمعه، متواجد فقط على الواتس. بيع وشراء الاخر ثمان. ممنون حبيبي. حبيبي استاذ سعد. استاذ سعد، عندك هذا التخم التركي الكلاسيك، 10 مقاعد، نظافته 100%. هذا نهايته 550. 550. نعم. عندنا هذا ابو السرير. هذا السرير. تسع نفرات، نهايته 350. 350، تسع عندنا هذا ابو نفرات. السرير نهايته 350. وهذا من 350. قنفات، القنفة الواحدة 50,000. وهذا الديوان. هذا الديوان استاذ سعد، نهايته 150. هذا ب 150. وعندك عندنا قنفتين. نعم. هذا نهايتنا 300، تركيات. 300,000. هاي الكراويتات على جط خالد. استاذ سعد، هذا ثلاثة 175 نهاية. ثلاثة. 175. 175. هذا الشغل القديم هذا. هذا سبع مقاعد، نهايته 175. سبع مقاعد 175. استاذ سعد، عندك هذا الميز الطعام الاثر. مصري. 10 مقاعد، دوشمه جديده بعد، يعني ما مستقبل. هذا نهايته من الاخير 650. 650. نعم. هذا حلو، هذا خليل السيارة بعدهم ما منزلين. وهذا؟ استاذ سعد، هذا مع 10 مقاعد تركي هسه نزل. نهايته من الاخير 850. 850. نعم. عيني. استاذ سعد، عندنا هاي الديوان درجه اولى. تسع مقاعد، 6 امتار، نهاية الديوان على 300. 300. وهاي الديوان هسه نزلناه. هاي سوى وجبة جديدة عند خالد. فوري وعلى الفحص يستلم الزبون. اذا مو قاعده بلوك اسود وقواطع بلوك اسود والسائق يصعد لك على يده وشغل درجه اولى مرجوع بيد السائق. نهايته 300,000. 300,000 الديوان. عندنا هذا. الاسود، عندنا الرصاص البيانو والتفتيش. بدرجه اولى ثاني شغل. اليوم جايبين لنا وجبة ميوزة طعام وكونترات حلوة. شلونك حسنين؟ السعد الغالي، اهلا وسهلا بك. الله يسلمك حبيبي. هذا جد قياسه؟ متر ونص معلق، متر ونص. يعني هذا يصير قطعتين، السنج متر ونص والحق ماله متر ونص، بيسله بالوسط هذا هذا اللون. مال مواعين. وباب مال صواني. باب صواني. هذا. لنا اربع الوان. اربع الوان، نفس القياس. نفس القياس بس زين. الألوان تختلف. شلون سعرهن؟ يعني 260 واصل. 260، يعني النقل. 260 واصل للباب. النقل مجانا. بس يعني. بغداد مجاني. مجاني، النقل مجاني. محافظات عندنا توصيل بس كل بأجرة. محافظة وكروتها. نعم. هذا مستعمل؟ هذا مستخدم 175. 175. مترين. مترين. ملحق مترين، نظافته 75%. وعندك هاي ميزة الطعام الحلوة، شلون هذه. ترتيب حلو هذا. ميز واربع كراسي. تركي هذا؟ تركي. ميز واربع كراسي. هذا هم واصل 190000. 190. سعد. والنقل واصل مجانا. داخل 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 بغداد. بغداد. ميز 190 ألف. اربع كراسي. نعم. هذا الميز بيش؟ مستخدم هذا بس يعني شيء قليل، هذا 75000. 75. ميز وثلاث كراسي. وهذا الشرابي مال طفل. يعني استاذ سعد، انا بشرابي جدا مع اطفال. مال اطفال. ما مستخدمه. السنه الوحده 85000. 85. عندنا هذا الكاونتر قياس ايش قد هذا؟ 2.5 استاذ سعد. 2.5 متر. 2.5 متر، سنقه متر ونص، والسطح مرمر. السطح مرمر هذا. سطح مال. مرمر. 2.5 متر. ترتيبه حلو هذا، وبي الوان هذا عندك من في الالوان؟ الوان عديده، يا اللون اللي يريدونه 3 امتار هم موجود. ايش قد سعره؟ عيني 625. 625,000. وهذا الثلاث قطع هذا 1.5 متر. 1.5 متر، 1.5 متر، سنقه متر. سعره 325. 325,000. إيه، توصيل بغداد مجانا. احنا اي. محافظات موجوده، كل محافظة وكروتها. او اجرتها. اكو عندك، شفت هذا الموديل؟ هذا مترين. لا، هذا القياس المتر، وهذا ترتيب جديد. سعر. ملحق ماله مو تعليق. تعليق. تعليق، العفو، اي بس عالي. سله. اي، بيش هذا؟ سعره 200,000. 200. جديد ما مستخدم. متر بس السنك. بس السنق استاذ سعد. سعره 130,000. 130. وهاي الطبلات؟ ذني جدد. سعره 30,000. 30,000 هذا set الطبلات. هذا موديل اكو مدور ابو الليره، وهذا الموديل. وهذا رباعي. هذا يصير أربع طبلات. اربع طبلات. نفس الحجم، نفس القياس. برغي نت. برغي نت. بيش هذا ال set؟ 40 استاذ سعد. ال set هذا ب 40. الوان، يا اللون اللي يريدونه موجود. موجود. وهسه لون المعروضات. نعم. الالوان هاي الموجوده بيها، قلنا هذا ب 40,000. واكو هذا ال set الطبلات الموديل الثاني، يصير هذا ثلاث طبلات. هذا المدور. set الكوري هذا كم مقعد؟ عيني استاذ سعد، سبع مقاعد، طبله كبيره، طبله صغيره، سبع مقاعد. سبع نظافة مقاعد. 100%. ويا طبلتين. ويا واضح. كوشات. والله النظافه مالته، كوشات وياه. كوشاته كامله. سعر 400 قفل. 400,000 نهايته. إيه، نهاية. نهايته 400,000. وهذا بتخم الصاج. 10 مقاعد. 10 مقاعد. غنفتين واربع كراسي، خشب ماله صاج بورمي استاذ سعد. صاج بورمي. ايه، الخشب ماله سعره 300. 300,000. وذاك التخم هذا مستعمل، هذني مستعملات بس نظاف. كلها مستخدمه، بس شيء قليل يعني. قليل. 10 مقاعد، غنفتين كبار ومثين وكرسيين. بيش هذا؟ سعره 250 استاذ سعد. 250,000. عندك هاي طبلة كرسيين. وكرسيين. خشب انزان. كلش حلو تصميم من ذني. ذني 150,000 استاذ سعد. الكرسيين والطبلة 150,000. وعندك هذا ال set الجلد المكتبي. هاي هذا الجلد المكتبي سبع مقاعد. سبع مقاعد. سعره 200,000. 200. بس. هاي شنو، بس قنفة واحدة؟ هاي بس قنفه واحده، 75,000. هذا السرير ينقلب لو يصير سرير؟ ينقلب يصير سرير. بيش؟ 75. 75. وذني القنفات صورتني الطبلات؟ اي صورتني، بس اشوف هذا شنو هاي القنفات؟ ثلاث قنفات. هاي اثنين وهاي الثالثة. هاي ثلاثة. اي، بيش؟ سعرها 175. ثلاثة. اي ثلاثة. ثلاثة. بس ثلاث قنفات. نعم، 175. وعندك هالمراجيح؟ المرجوحة كبيرة استاذ سعد. 140,000. 140. والصغيرة 65. 65. زين عيني حسنين، بالنسبة للبيع شراء تبديل، تبديل؟ شراء، مراوس، كاونترات مستخدمة جديدة بخدمتكم. موجودين كل شيء. عيني. رقمك بي واتساب راح رقم واتساب. ان شاء الله يتواصلون وياك المتابعين. عيني يابا. مشكور عيني. مال ابو علي، واحنا صار فتره مصورين. ابو علي، شلونك عيني؟ صحة الاحوال؟ الله ينطيك الصحة والعافية. الله يعطيك العافيه. عيني ابو علي، هالكاونتر ايش سعرها اللي يمك؟ هاي 150. هاي حوضين. حوضين. وهاي. ايش قد سعرها عيني؟ 150. 150، نعم. وهاي المغاسل؟ 50. 50,000. هاي 30. وهذني 30، 30,000، نعم. هاي 20. هاي ب 20. هاي مستعملة؟ 50. 50. 30. 30,000، نعم. وبعد هذا جو شنو هاي المغسلة؟ بس اريد اشوف هاي الذهبي. اي هاي. هاي 70. هاي 70,000، نعم. والغربي يا ابو علي بيش؟ هذا توتيل جديد. توتو تركي. 85. 85 الجديد، هذا بالكرتون جديد. هذا 60. 60. هذا تركي هذا مو؟ هذا ايراني، هذا تركي. هذا تركي وهذا ايراني، نعم. هذا كان تركيات على 85. زين ابو علي، هاي الابواب بس مرخصتك. ابا اي. هاي الابواب الالمنيوم البي BBC. BBC. هاي على 60 الواحد. الباب ب 60؟ الباب 60. نعم، وهذا؟ هذا الخشب 35. 35. بدون كركوب. زين، هاي الباب شنو هاي؟ فهي قاطع، هي باب. باب قاطع، باب. مال محل، مال بيت. عريضه مترتين. عريضة مثل. اي نعم، بيش هاي؟ 120. 120. وهاي الابواب اللي يمك بيش هاي؟ يا نعم. هاي جوزي. هذا الجوز ذني على 30. 30. نعم. تانكي مال مي هذا بيش؟ كان كمان هذا 40. 40,000. هذا كم لتره؟ هذا. إي. 500. 500. هذا شنو table lamp؟ اي. حلو هذا. بيش؟ 25. 25. بس واحد عندك من هذا؟ بس واحد. بس واحد، نعم. وهاي المراية بيش؟ هاي المراية 20. 20000. مغسله هاي؟ هاي المغسلة 40. 40000. هذني مستعملات. مستعملات. اي. 30. هاي ب 30 الوردي، وهاي 25. 25. وهاي مغسله التعليم. هاي التعليم 40. 40000، نعم. من عنده خلاطات. علاوي، هذا الخلاط بيش؟ ابو سيف، هذا تركي ب 20. ب 20، هذا تركي. زين، وهذا بيش؟ 15. هذا 15000، صونداته كاملة هاي موجودة بالكيس. كيلونه وكامل. اي. 60000. 60. هذا جديد ما مستعمل. جديد ما مستعمل. كيلون ومفاتيحه كاملة. اي نعم. نعم. وهاي الابواب المستعملة؟ هذا على 35. 35. عندك هاي التانكيات 500 لتر هذا؟ هذا على الضمان، ياخذ ضمان من عندي. ب 40000. ب 40000 الواحد. سيد حبيبي، شلونك؟ شلونك يعني؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. غاتي، هذا شلون سعر التخم هذا؟ سعود، هذا 250. 250، 10 مقاعد. يصير هذا شوية تنظيف بس، اي. غسله. هو بس اي، لانه الدوشمه والله نظيفه، اليدات هاي شوف ايش قد نظيفه، بس يراد لها تنظيف مال هنا لانه بالنهضه فيصير عليه وسخ، اي. يعني عندنا كمية كراسي. من هاي كراسي وميز طعام. وياها ميز طعام؟ إي، سراوي كان هناك. هذا الكرسي عظم عاج. عندنا حوالي 14 ميز. هذا جديد. اي. بيش الكرسي؟ شلون ميز طعام؟ شلون؟ هسه خلينا نراويك هذا. خلينا نشوف كرسي وميز الطعام. سعود، هذا ميز جام. الزجاج جوا هذا. كله حديد. ميز واربع كراسي. اربع كراسي. سعره من الاخير 125000. 125، اربع كراسي والميز. أربع كراسي. 125000، نعم عيني. هاي مجموعة عندك كراسي، هذا التركي هذا؟ سعودي، هذا تركي. كرسي على 25000. هذا الكرسي 25. هذا ميز وكرسي انصاج 100. هذا 100000، كرسيين وميز. اي، هذا ميز ويا اربع كراسي 150. هذا اربع كراسي تركي. هذا اللي بصف دوشة. 150. وهذا 150. عندك هذا التخم. هذا التخم ابو السرير. 10 مقاعد، اي. اربع كراسي، هذا الكراسي مالته سريرين، اللي هو القنفه مالته تصير سرير. هذا ايش سعره؟ هذا سعره 450. 450. بمجال. نعم، الاسعار بها مجال. هاي الكراسي اللي ندوش، احنا قلنا هذا الكرسي ب 25، مو؟ كرسي ب 25. هاي الميوزه مالته. هذا عندنا الميز. كمية مال الميوزه، الميوزه ب 50. من فوق خشب ومن جوا حديد. حديد قاعدة مالته، اي. يريد بس ميز ب 50، يريد بس كراسي على 25، يريد ميز كاملة من الساهل. نص تخم، اربع مقاعد هذه يصير. هذا نص ابو سعود. هذا هم تركي، هذا سعره 200. 200. بمجال. نعم، وهذا التخم؟ هذا تسع مقاعد، ثلاث كراسي وقناتين. هذا سعره 400000. 400. اي، هذا تركي همين. 400000. وعندك هذا هم تخم تركي؟ في هذا قنفه رباعية، وذن الكرسيين، وذن الكرسيين كرسيين الوان. الوان، هذا يصير كرسي اخضر وكرسيين هذا جوزي. زين. هذا بلون التخم. هو ليش هذا؟ طبلات ابو سعود. او ياسين طبلات. اي، سعره 450 وبمجال. 450 والسعر في مجال. كنتور تركي أبو slide. الأربعة هذا. أربعة بس slide الأبواب كله مالته. slide. نظيف كلش. نعم، بيش هذا؟ سعره 200 بالاخير. 200 ألف نهايته. اي. لونه أسود هذا، بس حلو ترتيبه. ميز مرمر، ويا كل ميز لقيت كم كرسي؟ سعود، هذا الميز ويا اربع كراسي. أربع كراسي. كله مرمر. سطحه من جوا، العفو، من جوا steel. تركي. ميز اربع كراسي 250. 250. اكو وعندنا هذا الموديل الكرسي واكو هذا. وعندنا هذا ست كراسي. الست كراسي. مرمره كبيرة وستة. مو اربع كراسي، هذا سعره 350. 350. وبمجال. عندك وذاك هذا؟ هم كذلك. مرمر، كراسي مالته يختلف هذا. اي، يختلف، هذا ست كراسي 350، اربع كراسي 250. 250 والستة 350. اكو ثلاجات، عارضات، يعني السيد عباس متنوعة اغراضه، اي. كراسي مال حلاقه. كرسي هذا كله حلاقة. تركي. بس يراد تنظيف، بس غسيل. سعر الكرسي 150 نهاية. هذا ب 150. يصعد وينزل. هذا يصعد في هذا الجير، اي. بلاستيك ابو الحصيرة. هذا بالحصير هو كراسي اربعة ابو سعود. سعره من الاخير 100000. 100000. ميز اربع كراسي. نعم، سعره اللي يريد 100,000. بس كراسي نبيع له، بس كراسي، بس ميز نبيع له. موجود، يعني كل شيء تحب موجود. هاي هم يعني كراسي، انواع هاي الميز اللي كراسي. قلنا عليه أبو سعود. هذا الميزي. هذا ميز، هذا شكل هيجي. من فوق خشب. خشب، والقاعدة مالته ومن حديد. جوا حديد، هذا تركي. سعر وهاي الميز الكراسي من هذا موجودة. كراسي على 25 والميز ب 50000 وبه هاي المجال. الكراسي همنا موجودة. هم موجود، كل شيء كراسي موجود. مكتبيه همنا موجود. هذا الكرسي المكتبي بيش؟ هذا على 75. 75000. هاي الميزة ميز مكتب، سعر الميز ثلاث قطع. هذا إيه، سعره 175. 175. ابو سعود. ابو سعود حبيبي. احنا مو بس نبيع، احنا نشتري هم. نشتري الغرف، غرف، تخومه، كاونترات، كل شيء نشتري. جميع الاغراض. بس من بغداد فقط، مو من المحافظات، لان توصيل ما عندنا. اللي يريد له حاجة يصورها ويراسلنا. ونتفق ويانا على الاجور، ترى ندز كروه عادي بس بكروه يعني. نعم. يعني ندز بالكيه بس بكروه. بكروه. نشتري الغراض النظيفة فقط. المستخدم التعبان كلش ما ناخذه. يتواصل وياك على الواتساب ان شاء الله. اي هذا رقمه بواتساب. يريد له حاجة يصورها ويراسلنا وبخير ويتدلل. مشكورين عيني. حبيبي ابو سعود. حبيبي الغالي، الله يسلمك عيني. ام عباس جاب لنا شيء مختلف. عباس عيني حبيبي، شنو الموديل الحلو هذا؟ لا مو تركي وزان ونظيف ونظافه 100% لا تاخذ. اي والله عشت ايدك. حتى قبل وياه موجود. هاي الطبلة مرمر حلو، 10 مقاعد. النظافة 100%. عاشت ايدك عباس. التخوم النظافة 100%. نعم. هذا ما بيش؟ اجيب حاجة نظافة 90 ما اجيب. لا مو درجه ولا لا تاخذ. بيش هذا؟ استاذ قنفه، قنفتين واربع كراسي وطابله وست كوشات بمليون. مليون؟ مليون. وعندي نعم. هذا الموديل مليون. هذا هم نفس السعر مليون؟ نظافة كله 100%. هذا هم 10 مقاعد. بس الموديل كلش حلو هذا. هم عندك عرض عباس؟ طبعا. اي. ما نخلص من العروض. اكيد. اي ديوان على 300,000. 300. جميع الدواوين. 300,000 هذا الديوان، 10 مقاعد. هذا لون وهذا لون وبعد اكو الوان. شرط من الشروط شنو؟ اي. اذا ما تفتح لا تاخذ. ما اقول لك بلوك اسود وهاي. على الفحص. شو اسوي لك؟ افتح اذا مو كله بلوك اسود، صفحة صفحة برقم. كله بلوك اسود. كله بلوك اسود. كله يعني داير ما داير بلوك اسود. 300,000. ب 300,000. 10 مقاعد. 10 مقاعد. نعم. والوان حلوة وبعدك وجبة راح تجي ان شاء الله. هاي جاي يشدون الرجلين مالتهم موجودة. تخمهم مسوي عليه عرض؟ التخم على 475. 475. هذا خصم تخم وسيط طبلات ب 500,000. تخم ويا سيط طبلات 500,000. 500,000. هاي الطبلات اي موديل يعجبك ويا التخم 500,000. 500. تخم 10 مقاعد، 3 قنفات، كرسيين، هذا موديل ولون وهذا لون، الوان كلها حلوة. هذا لون. عندنا بعد وجبة جاية. يعني اللي يشوفوه اكو بعد وجبة جاية. كل ما يجي يلقى جديد استاذ. ان شاء الله. عندنا بن واحد. هذا الرصاص حلو. عباس عندك شيء تقول للمتابعين؟ عيني توصيل بس داخل بغداد، المحافظات كراويها غالية. نعم. اللي يريد محافظات يعني هم موجودة مو ما موجودة. أي. بس كراوي غالي، ما عندنا نقليات، بس كيا، اجور بكيه. اجور كيه ياخذ. نعم. نعم. تبديل مراوس عندك؟ اذا حد عنده قديم مستعمل؟ اشتري بس مشتري. بس مشتري. اي. مراوس يعني عادي ما عندي شيء. يعني يقدر يبيعه ويجي يشتري من عندك؟ اوديه له اللي يشتريهن، اللي يشتري تخومه عندي هنا انا عمال يشترون تخومه. يشترون. اي فاعطيهن له وانا ابيع له التخومه. خوش حكي. اهلا وسهلا. ممنون حبيبي. كل الهلا كل الهلا. هذا معرض عباس بداية السوق يم تقاطع النهضة. حبيبي سمعت عندك موديلات جديدة جاية. اي. ابو سعود هذا 7 امتار. هذا 7 امتار، 10 مقاعد. 10 مقاعد. قطع بلوك اسود بس المقعد مالته. اي. صور الالوان. ويا set كوشات. بيع وياه 4 كوشات يجي. نعم. وهذا الكرسي مالته كرسيين وثلاث قنفات، هذا موديل وهذا موديل ولون. نعم. هذا ايش قد سعر التخم؟ ابو سعود هو وتوصيله داخل بغداد 500 نهايته. 500 مع التوصيل داخل بغداد، يعني يعتبر التوصيل مجاني. أي. سعر التخم 500,000 مع التوصيل داخل بغداد مجاني. أي. صور للالوان ابو سعود. يعني وفروا لكم توصيل مجاني داخل بغداد، يعني يسهل عليك هاي 25,000 مو صحيح؟ هاي الالوان وبعد اكو الوان وموديلات. واكو بعد الوان. نعم. شوف تصميم التخم. الرقم راح اخليه مال رضا، برقم واتساب تقدر تتواصل وياه. احنا ناكد على الرقم وناكد على الواتساب حتى المتابع لا يدوخ، ياخذ صوره للتخم اللي يريده، ياخذ ال screen ويدز بالواتساب. ويدز على الواتساب. على قلنا 500,000 مع التوصيل داخل بغداد. داخل بغداد بس. مجانا. اي. محافظات توصيل باجره. اي باجره. شوف الشغل بعض. صور ميزان ابو سعود. واليوم جايتنا وجبة غير الوان. واكو بعد وجبة جديدة؟ نعم. غير الوان. غير الوان اكو. ابو سعود. اي. هذن الاربعة. هم يختلف شغلها. يختلف؟ اي. اي. هذا كله بلوك اسود. هذا كله شغل بلوك اسود؟ كله شغله بلوك اسود. عيني رضا. اي. ابو سعود. اي. هذا المقعد، مصباح، اليدات، كله بلوك اسود. كله بلوك. موجود بالسوق بس المقعد. هسه هذا عندنا موجود بس المقعد بلوك اسود. هذا بس المقعد بلوك اسود. هذا صندوق كامل بلوك اسود. صور. هذا بلوك. الصباح مالته بلوك. الاسفنج مالته extra. واسفنجه extra؟ اي، لا ينزل ولا يجي. هذا ايش قد سعره؟ هذا سعره 550 واصل داخل بغداد. 550 توصيل مجانا داخل بغداد، يعني فرق حتى 50. الحماله علينا. حتى الحماله، التحميل للسيارة؟ نعم. هذا ثقيل. اي شيء اي شيء. اي. هذا ما يفشل ابو سعود. راج يوفر لكم كاونترات، وهمينه توصيلها مجاني الكاونترات. توصيل موجود داخل بغداد. داخل بغداد مجاني. مجاني. هذا شو قياسه؟ هذا 2.5 متر. 2.5 وياسين؟ 1.5 متر. 1.5 متر. كله مرمر. نعم. الشغل ماله بديل الرخام. بديل الرخام؟ مو كابون. سعود. اي. بس لاحظ على السلك اربع بيبان ومجر، بالسوق ما بي مجر. نعم. اي بس اربع بيبان. الفقرة الثانية بالسوق الموجود بترفع هاي المرمره ما مقلب بالنار. سطح، اي، مو فارغ. من ايدك من هاي يطلع لك من المجر. اي. اي هذا الموجود بالسوق، احنا لا شغلنا زين ونظيف. عاشت ايدك. ايش قد سعره هذا؟ هذا سعره 600 واصل داخل بغداد. 600 مع النقل والتوصيل مجانا داخل بغداد، 600,000. هذا نفس القياس؟ هذا سعره كله 2.5. هذا كله على 2.5، 600,000. سطحه مرمر، سنجة 1.5 متر مرمر. نعم. هذا موديل. نعم. هذا موديل. اي موديل، وحتى اكو موديلات حسب الطلب. حسب الطلب. مو تفصال حسب الطلب، يعني اللي يحب يفصل له حسب الطلب تفصال. ابو سعود اقول امتار؟ هذا 3 امتار. اي. بعد ياسيك 1.5 متر يجي كله مرمر. صور له هذا شايلين. هذا سطح يصير مرمر لو عادي؟ اي هسه هذا. هذا مرمر. ابو سعود طلع نفس أي. الشيء. جوا المرمره هم ملعوبه سطح. فارغ. اي. جوا المرمره ملعوبه فارغ، المرمره مالته 2 متر. هذا 3 امتار، سنكه 1.5 متر. سنكه 1.5 متر. نعم. كله مرمر. ايش قد سعرها 3 امتار؟ هذا 700 واصل داخل بغداد. 700 واصل واصل داخل مجانا داخل بغداد، وهاي الالوان مالته، وبعد اكو وجبة الوان راح تجي. احنا كل موديل من هاي الموديلات بكل الالوان. تريده بديل الرخام، تريده هذا الكوبون. نعم. عندي هذا كاونتر، هذا بالزاوية. هذا الزاوية. هذا بالزاوية. اي. هذا يجي مفتوح منه. يعني عندنا نقاط مال كهرباء مال كهرباء. كلها راح تبين بالحايط. كلها راح تبين بالحايط. اي. بعد هذا يجي بس السيج ماله مرمر، ما شايليه الولد. اي. ابو سعود هذا سعره 600 واصل. 600,000. واصل. سعره 600,000. وهذا الموديل التعليق. هذا الموديل هذا بعده ما كامل، هذا مستعمل مو جديد. هاي القياسات الاصغر. 1.5 متر؟ 1.5 متر. نعم. سنجة يصير متر مو؟ متر. سنج ماله يصير متر. هذا هذا. شغله درجه اولى، هاي الوانه. هاي الألوان. كله بديل الرخام. اي. ايش قد سعره هذا شوف يصير؟ الالوان. ابو سعود هاي 325 واصل داخل بغداد. اخوان عيني بالنسبة للمتابعين، تسمع السعر، هاي الاسعار نهائية. اسعار نهائية مو نهائية، يعني انت تسمع السعر بالتصوير نفسه راح تجي تلقيه هو هذا نفس السعر واخر كلام. يعني يعني يجي مو يعني اللي يجي عادي مو يقول من طرف سعد جواد يلقى غير اسعار مختلفة. يعني اللي يجي خلي يقول انا من طرف سعد جواد حتى هم نبي تخفيض، يعني احنا نقول سعر نهائي بس للمتابعين خاصة متابعين سعد جواد الى تخفيض خاص. هذا اللي يجيني هسه اللي يجيني 350. نعم. اللي يقول لي من طرف سعد جواد 325 واصل، انا ابيع مطروح بدون توصيل 350. 350. نعم. وهاي الالوان مالته. هاي الالوان مالته صور انا ابو سعود. كل الالوان موجودة. يعني هذا عرض على القناة مالتنا. 20 لون تقريبا. هذا قطعتين سلك وملحق. سلك وملحق. هذا ما بي توصيل. اي. هذا ما بي توصيل. هذا بدون توصيل، يعني الاجرة على اللي يشتري. الاجرة على المشتري. اي. ابو سعود هذا 2 متر. مترتين. مترتين مرمر. اي. سعره 325 نهايته من الاخير. 325. 325. وهذا 1.5 متر؟ وهذا 1.5 متر. اي. 1.5 متر كذلك بدون توصيل. اي. سعره 250. 250؟ احسب لك اياه 240 متابعينا. نعم. وهذا القياس اصغر؟ هذا القياس هذا 1.20 متر. 1.20 متر. هذا 200 نهايته. المتر و20 200، هذا كله على 1.20 متر؟ هذا كله على 1.20 متر. صور لهم الالوان عمود اللي يريد. اي. ياخذ screen لاي واحد يريده ويدز لي اياه. خلي عليه سمايل كيف هو بعدين. هذا متر ابو سعود. هذا متر، المتر بيش هذا؟ المتر ب 170. 170. 170 متر سنك وملحق وياه. قياسه. ابو سعود عين هذا مترتين. مترتين. مترتين بمتر ونص. هذا يصير سطحه مرمر؟ سنك ماله مرمر، اي مرمره تعجبك ابدلها عادي. نعم. اي مرمره تريدها تتبدل. ثلاث قطع كله مرمر. هذا سعره 500 واصل داخل بغداد. 500,000 واصل داخل واصل بغداد. مجانا داخل بغداد. مترتين، سطحه مرمر، ملحق مالته تعليق، وسنقه متر ونص. سنكه متر ونص. هذا مترين. مترين؟ مترين. اي. متر ونص. هذا هم سطحه مرمر. كله مرمر. اي. هذا الملحق العالي. اي. هذا الملحق ماله العالي، هذا ناصب على الفرق ابو سعود. فرق نعم. هذا 550 واصل داخل بغداد. 550. صور الالوان وبي بعد الوان، بس ما عندي مجال على. نعم. بي بعد الوان. يعني المتابع يذكر لك اي لون يريده موجود اي عندك. لون يريده موجود. راح يوصل له. يوصل له. متر 80. متر 80. اي اكو جراره واكو بدون جراره. نعم. هاي متر 80 سعرها 125 نهايتها. نهايته. هاي متر ونص. نعم. هم اكو بجراره واكو بدون جراره. حلو؟ بيش هذا المتر هاي ونص؟ سعرها 110. 110. وهاي المتر و20. متر و20. هاي ماكو جراره واكو بدون. اي. جراره بدون. هاي سعرها 100. 100,000. نهايتها ابو سعود. سعر نهائي؟ نهائي. زين، سيف انت عندك سيارة كي حمل؟ موجودة سيارة. نعم. توصل توصل باي مكان نوصل عادي. كل محافظات العراق. كل محافظات العراق. موجود، رقم تليفونك ايش قد؟ 077 6 4 4 2 2 3 6. خوش حكي، حتى اللي يحب يتواصل وياك تنقل له الاغراض موجود. مشكور حبيبي. انت كل فيديو تجيب لي موديل جديد. موديل مختلف واجيب لك استيراد مختلف. شنو يعني راح تخلي متابع يوميا او كل اسبوع يشتري له تخم؟ مو؟ أستاذ سعد. هذا السرير؟ شربايه بس هذا أي. شوي مكان بعدين يعني بعد نعم. في فتحه. اي. أستاذ سعد، حتى 10 القنفة مقاعد. حتى الثنائية هم تنفتح صرت شربايه. حتى الثنائية. حتى الثنائية. اي. كله صرت شربايه. نعم. ويا ست كوشات. ويا ست كوشات هم استاذ سعد. أي. حتى الكرسي ويا كوشات. هذا ايطالي بضمان 3 سنين. ضمان. بيش سعر استاذ سعد؟ 1,100,000 واللي يجي من طرف قناتك له خصم وليه مجال يعني. خوش حكي، 1,100,000. طبلات هديه. ويا ست طبلات هديه هديه. نعم، ويا ست طبلات ويا التخم 1,100,000 وبي ويا مجال. ثمان كوشات. ويا ثمان كوشات؟ أي. نعم، وهذا الموديل؟ استاذ سعد حبيبي هذا تخم تركي الاصلي كله frame. وعليه استاذ سعد كله frame هذا داير ما يدور كله frame. تخشيش صفحة شغله درجه اولى. هم ويا ست طبلات هديه. همينه ويا ست طبلات هديه. سعره 900. وبي مجال. نعم. ونجي على هذا الموديل الثاني. هذا عندك لون جوز استاذ سعد. هذا نفس كذلك الموديل. frame ويا ست طبلات هديه ويا ست كوشات. نعم، ويا هذا عرض جديد عرض من سجاد. جديد بمجال. اي. وخصم 30% وست طبلات هديه. ماشي. هذا سعره 750 الف استاذ سعد. هذا ب 750. 10 10 مقاعد. مقاعد. 10 مقاعد. عليكم السلام. موديل جديد؟ استاذ سعد حبيبي. اي. موديل جديد ما مطروق هذا بالسوق بس يم باعث هذه. وعلى والله موديلات كلها حلوة. كل شغله درجه اولى استاذ. اي. ويا ثمان كوشات هذا. من كوشات؟ ثمان كوشات. أي. عرض الست كوشات هنا بعد كلها ثمان كوشات. وهم ست طبلات؟ وهم ست طبلات هديه استاذ سعد. أي. هذا ب 650 الف. 650 ألف مع ست كوشات ومع ست طبلات. نجي على هذا الموديل الجديد. بعد هم هذا. يعني هاي كلها موديلات جديدة اليوم. شوف لي يا استاذ سعد. نعم. شغله درجه اولى. ليش هذا استاذ سعد؟ ليش؟ 600 وبي مجال ويا ست طبلات هديه وست كوشات. 600 مع ست طبلات ويا ست كوشات مجانا هديه تجي. يعني هاي العروض مال سجاد، كل مرة عرض جديد. هاي طبعا أنا خصوصا بس لقناتك. اكيد الله شاهد طبعا أنا ما لازم، مسوي يعني أمانة المتابعين الله. يستاهلون. بالقران ما مسوي هذا العرض بس لقناتك. والنور رحم الله والديك. موديلات أستاذ سعد. هذا الموديل. هذا طبعا يجي يده مالته مقوسة بي هذا التركواز وعندك وهذا اللون. هذا بيش؟ 600 وبي مجال وقبله 600. نعم. وهذا الموديل. هذا هم موديل. وهذا موديل. موديلات حلوة كلها حلوة اليوم. شوف هذا استاذ سعد حبيبي بس نعم. طبله منه وبي هذا ابو سعود. اي. بعد طبله تعال اقعد هنا اشرب شاي حبيبي. هذا 650 ثمان كوشات ويا ست طبلات. هذا حلو الموديل، لونه حلو. كذلك ب 600. نعم. طبلات تركيا وشام. يعني شوفوا هاي الموديلات الحلوة وكلها عليها عروض وكلها عليها ست طبلات مجانا ست كوشات. وهذا الموديل استاذ سعد حبيبي هذا ايطالي. إيطالي. شغله درجه اولى. صباح مالته مقشش وتر proof. إي. مقعد مالته كاندس. بعد سعد حبيبي شغل درجه اولى. بعدين الراحة مالته مال الانسان مالته هذا يعجبك بس تنام عليه. يجي اربع كراسي وقناتين قناتين. ثلاثي. طبعا هاي استاذ سعد كوشاته من نوبي حبيبي. هذا كوشاته إيه. من نوبي. من ضمن التخم. اي. من ضمن التخم. نعم. استاذ سعد حبيبي هذا سعره 1,100,000 وبي مجال. 1,100,000 وبي مجال. والسعر بي مجال. هذه بألوان؟ لا بس هذا اللون. بس هذا اللون. اي. مصري 11 مقعد خمس قطع. 11 مقعد. نعم. استاذ سعد حبيبي هم كذلك ويا ست كوشات إي. ويصير طبلات هديه ب 650 الف. 650. اي. هذا اللون عندنا، خلينا نشوف هذا اللون وهذا اللون الثاني. هذا بي جوز على بيجي، وعندك رصاصي، وعندك بي شويتي. هذا الشويتي. اي استاذ سعد حبيبي، هذا الموديل الثاني، هذا فرق بالشغل. من ناحية ال CNC والنقش، هذا كله صاج. هذا هم كذلك ست كوشات يصير طبلات هديه، بس هذا سعره 700. 700. مو 650. يختلف شوية. شغله درجه اولى هذا. اي عيني هذا الموديل. استاذ سعد حبيبي، هذا الموديل تركي، شغل درجه اولى وعليه دماته مختلف، هذا التلج صاج. وعلى ال frame ماله هذا 10 مقاعد ويا 8 كوشات، هذا بسعره 650,000، ست طبلات وثمان كوشات. ايش قد سعره؟ 650، ست طبلات وثمان كوشات وياه. 850. وهذا الموديل؟ عندنا قبل شوي عرضنا ال off white مالته، هذا الجوز مالته. نعم، هذا. الطبلة هذا استاذ حبيبي. علي شغله درجه اولى. هم كذلك 8 كوشات سعره 650، ست طبلات. 650. زين عندك هذا الاخضر نص؟ هذا نص تخم استاذ سعد، نص تخم ايطالي، شغله درجه اولى بعد الفرج مالته استاذ حبيبي. هذا ستاندس، هذا سعره 400 وبمجال. 400 هذا النص وبمجال. واكو عندك تخم مكتبي جلد. استاذ سعد هذا ايطالي. تخم مكتبي جلد، شنو التخييط مالته؟ شغله درجه اولى، بالتشيس هذا بعده. جديد هذا بالتشيس. الاستيراد تعرفه منين استاذي؟ من التشيس مالته. هذا يجي حراري لازم مالته. هذا يجي 7 مقاعد، قنفه ثلاثي، وكراسي عدد 2، وقنفه ثنائي، بي لون اسود وعندنا جوزي رصاصي بيجي متوفر به همه زيتوني. نعم. اي استاذ سعد هذا سعره 750، 750 وبمجال. 750 والسعر بمجال. هذا الموديل الاسود 600,000. 600,000 استاذ سعد. موديل ثاني استاذ سعد حبيبي. هذا يسموه ابو العوجيه. ابو العوجيه هذا. وفي كراسي هاي الحلقة. ويا ثمان كوشات، حتى الكراسي مالته ويا كوشات استاذ سعد. حتى الكرسي؟ استاذ سعد انا ما لي علاقة بغير، انا علي بنفسي. بالسوق كله جاي تبيع 800 و750، انا يم ابو العوجيه ويا ست طبلات وثمان كوشات سعره 650,000. 650. اي. ايش عندك قلت لي اكو موديل تريد راوني اياه؟ هذا القلاب ابو الشرباي استاذ. هذا السرير. هذا التركي. صير شرباي، عندنا قلنا الايطالي ب1,100,000. هذا الايطالي صورناه. وعندنا هذا التركي سعره 950,000 وبمجال. 950. 10 مقاعد. نعم. استاذ حبيبي ملاحظة بعد المشية مالته. شوفه تركي، هذا ال label التركي الاصلي. ال label مالته التركي الاصلي، شوف العينة مالته صاج، شغله درجه اولى. 950 وبمجال هذا استاذ سعد. ايش تحب تقول للمتابعين؟ اخوان انا عندي طبعا اثاث بيت جديد، انا بالمستعمل ما اشتغل، تمام؟ عنواننا بغداد النهضة، مقابل باب الخروج البنزيخانه. المعرض باسم سجاد الدراجي، نفتح يوميا من 7 الصبح الى 5 العصر او 6 العصر. نشتري ونبيع كل الاثاث المنزلي او غير المنزلي. اهلا وسهلا. ممنون حبيبي. الف هلا. وجعفر هاي الغرفة تخبل. غرفة جديدة هاي. شنو الروعة هاي؟ ابواب جوانبيه والوسط slide. slide. نعم. جديدة هاي. هاي المراية مالت القيافه. مال القيافه هسه نصورها، بس خلينا نشوف السرير. هذا شنو هذا؟ ميز تواليت؟ ميز تواليت هذا. تبع الكومود ايش علوه؟ اي هو دا اشوفه عالي، انا اقول شنو هاي؟ هذا الراس العالي صار لي ورا مال الشربايه، فشيء مختلف. كلش حلو. شلون هذا بعد اعلى يعني اكبر. اي والله نظيفة حيل نظيفة، نظافتها يمكن 98%. جديدة. اي. هاي المراية مال القيافه مالتها، هذا الكنتور. شلون سعرها؟ هاي سعرها 900. 900. حلوة. غرف نوم، عندك مجموعة من هالغرف؟ اي مجموعة. كم قطعه هي عندي الغرفة؟ 5 قطع. 5 قطع. سعر مناسب ونظيفات. نعم. لا سكة متاكله ولا محفورة، جيب هاي ابو سكة نظيفة وابو سكة مالتها. اي. نظيفات نظيفات. ايش قد سعر الغرفة؟ سعر نهايته 375. 375,000 سعر مناسب. وغرفه كاملة 5 قطع. اي هذا الغرام كله. نعم. دي بعدهم جديدات. نعم هذا الميز تواليت تركي 375,000. هذا؟ اي. غرفة نوم 8 قطع. اي. ابواب 6. وهذا الكوموديات والسرير هذا اللي ورا الاصفر. وهذا كله بيبان. نعم ابواب هذا 6. اي. ايش قد سعر هالغرفه؟ هاي 600,000. 600؟ اي. دور 3 ابواب. اي. هاي كمية. اكو مجموعة عندك منها؟ يعني يريد جملة مفرد موجود عند ابو جعفر. حلو حلو 3 ابواب. كلنا على 3 ابواب هذا الموديل. بيش سعره؟ سعره 175 كبرى. نهايته 175,000. هذا الظهر مالته. هاي السرير النفرين؟ سرير نفر ونص، ما نقول نفرين احنا. اي عريض. كلش نفرين كبير. اي. ملموم. بيش هذا السرير؟ الواحد على 125. 125. ليش تواليت على 75؟ هذا؟ اي 175. هذا الكنتور بيش هذا؟ هذا الكنتور قبله 200,000. 200. هذا من المواد القديمة، هذا الشغل صاج الاصلي. اي. قدوم من تركيا، هاي ابواب slide بس تصميم حلو. هاي جت كم قطعه هاي؟ هاي 9 مال 8 قطع بس. يعني كبيرة. حلوة حيل. هاي نوع من اي. دروا، مراية قيافه، هذا السرير مالته، غرفة حيل حلوة حيل. هاي ايش قد سعرها؟ هاي سعرها قبضها من الاخير 800,000. 800,000؟ بس شغل تركي درجه اولى، مو هذا الصيني. نعم، 800,000. حلوات كلش حلوات. نعم، وهاي اكو غرفة ثانية حلوة هاي. هاي تسع قطع ابو سعود. تسع قطع؟ تسعة. هاي بيش؟ هاي 750 من نهايتها. 750 كاملة. اي. وهذا مال طابوري يم السرير. وعندي ذن الغرف اللي قلت لك عليهن. اي هاي. بيهن بس كناتير. هسه هذا بس كنتور؟ اي، اكو بيهن بس كناتير، هذا كنتور بصفة كنتور. وش قد سعر الكنتور؟ وعد على 225. الكنتور سعره 225,000. هذا بس كنتور، هذا كنتور وهذا. بس هذا حلو الكنتور. هون صاج. صاج. هذا الكنتور بابين زاوية تعتبر بس عالية. بس حتى اشوف فيها. اي. هذا الكوميدي مالت الاحذية. كوميدي. هذا السرير ماله. السرير. نظافتها 100%. نعم. بس السقف مالت الكنتور مالتها ما موجود؟ ما موجود. هي هذا الكنتور مفتوح ما مسدود. هذا. اي. بس السقف الكنتور ما موجود. هذا بالحمل واقع من عندهم بعد ما اعرف وين راح، ناسي، المهم ما موجود. اي. هاي ايش قد سعرها؟ هاي سعرها قبل 600. 600. بالكرتون جديدة ما مستعملة. كم قطعه هاي؟ هاي ست قطع. ست قطع. هاي الكراتين مالتها مشدودة كاملة بعدها. حتى دوشكه وياها. ها دوشك همين نفرين جديد. بيش هاي الغرفة؟ 600,000. 600. اللي يريد اي يتراسل ويا واتساب. غرامة ابو سعود كله بعد ما مشدود. نعم، بالكرتون بعدها. كله بالكرتون. دور ثلاث ابواب. هذا عندك ثلاثة، ويمكن اكو اثنين عندك همينه؟ لا، ابو اثنين. ابو اثنين. بيش هذا؟ هذا نهايته 225. الثلاث ابواب 225 نهايته. والبابين؟ ابو البابين 175. ب 175 البابين. هذا الكنتور ابو البابين. نفس الشغلة بس هذا ابو اثنين. اي. هذا اكو سرير ابو المكتب الصاج. ابو النفر. ويا كل واحد كوميديات اثنين؟ اي، بس شغل شنو ابو؟ اي. يعني اقول لك هذا اي شغل التكمل. تكمل. هذا هو نفس الوراء. هذا موديل وهذا موديل. موديلين. بيش السرير الواحد؟ اي. السرير قبه على 100. ب 100. يعني 200 200 نهايته. كل سرير للطفل يعني يعتبر او ولادي. اي. يعني ايش قد سعر هذا السرير؟ لان اثنين 150. اثنيناتين اكو اثنين من هاي السرير. اي. 150,000 اثنينهم. دواوين الحلوة اللي عندك ابو جعفر. هذا موديل جديد ابو سعود. جديد هذا زين. يعني. ماشي. لا منه بالسوق، لا قماشته، لا الكرسته مالته، كله نعم. درجه اولى. حلو هذا الموديل. حلو كلش حلو. هذا 10 مقاعد مو؟ 10 مقاعد بلوك اسود. ويا كوشات موجودة. كل واحد ويا اربع كوشات. بالوان لو بس هذا اللون؟ بي عندي هذا. هذا اللون. عندي هواي، ما عندي رصاصي. رصاصي. عندي هواي عندي موديلات فوق. عندي كابوي. موجود يعني. ايش قد سعر الديوان هذا؟ السعر نهايته على 400,000. نهايته. بس هذا عندي ب 425. وهذا الرصاصي هم 400؟ كله على 400. خلينا نشوف هذا ابو 400 اللي موديل اللي هذا اليد تختلف. حلو بعد حلو يفضل وراه. اي هذا. اي. بس عندنا هذا الموديل هذا ب 425,000. 425. هذا حتى قماشة حلو. قماشة متانه من اقول لك. نعم. يعني قلب ما تتحرك. الرجل مالته. الاسفنج ماله هذا ضمان ما ينزل نهائيا. نعم، يعطي ضمان به. هذا 425. اليوم حسين جاب لنا موديلات جديدة ابو علاوي. استاذ سعد. عيني. هذا الموديل شوفه. موديل جديد هذا. الشغل ماله. اي. كله شغل درجه اولى استاذ سعد، كله جسوره. نعم. هذا مترين. مترين؟ سنقه متر ونص مرمر. نعم، سنقه متر ونص. هاي الالوان. هاي الالوان مالته راح نشوفها كلها. هذا المترين ارضي وملحق وياه سنق متر ونص مرمر. ايش قد سعره؟ ماله 550. 550. وهذا الموديل. هذا الموديل المغلف استاذ سعد. هذا المغلف. المغلف. اي. كل قوت ولا طق بيه ما ينكسر. نعم. مترين ونص. مترين ونص. سنقه متر ونص، هاي سلة مواعين ناس سلبي. اي. سعره 700,000. هذا ب 700. 700. مترين ونص ويا سنق متر ونص سطحه هذا مرمر. الموديل الجديد استاذ سعد. هذا الموديل شوفه. بعد الديكور ماله، بعد المثانه مالته. هذا مترين ونص، ويا سنق متر ونص، سعره 700,000. اي موديل سويناه على 700. 700. اي موديل. هذا اللون الثاني. هذا السطح مالته يصير مرمر والسنق كله مرمر، سطح وسنق مرمر. نعم. هذا اللون، هاي الوان، هذا كله ديكور جديد استاذ سعد. نعم، هاي تصاميم جديدة. اربع رجل للتقويه. هذا كله رصاصي، حتى الغمام ماله رصاصي. اي نعم. حتى المرمره هي اي لون يريدها المتابع. استاذ سعد هذا موديلات وهذا هم موديلات. هذا هم موديل. شوف بس ايش قد صورت موديلات، هذا هم موديل جديد. هذا جديد. يختلف هذا الموديل. الالوان مالته. هذا هم 2 ونص. 2 ونص هذا؟ هاي كله 2 ونص 2 ونص. سنقه متر ونص. هم على 700 مو 750. 700. يعني على كل كاونتر هسه نزل 50,000 حسين. عن الاسبوع اللي فات. صورت انا الاسبوع اللي فات كانت الاسعار هذا اكثر. الصاجي. إي. هذا اللون وهذا الصاصي. هذا المغلف قلنا عليه. هذا المغلف. المغلف قلنا عليه، شوفه. هذا. هذا الاوبن. اي. هذا الموديل، هذا الالوان مالته. بس هذا 700000. عندك وجبة كناتير جديدة. استاذ سعد، وجبة بثلاثة، شغل تفصال درجه اولى هذا. جديد، هذا ما مستعمل. ما مستعمل. نعم، مصبوغ كامل. هذا كله ربع. إي. يعني اللي جايبه بس ثلاث ابواب لو اكو غير؟ والله خلصت. يعني بابين خلصت. بابين هم اكو موجود. هذا الثلاث ابواب ايش قد سعره؟ استاذ سعد، مو ب 300، 250. 250. الموديل ايش قد قياسه؟ 3 امتار. هذا 3 امتار. single متر ونص مرمر. مرمر هذا و single. يجيب اربع جرارات. نعم، هاي اثنين من هنا وباب مال oven او فرن. ايش قد سعره هذا؟ هذا سعره ب 800. 800. وهذا ابو الزاوية؟ هذا بالزاوية يصير دنك مالته كبار، بيبان صبح مضلع. هاي الالوان مالته، عندي بعد بي الوان دراسية. هاي الالوان. هذا سعره 850 من الاخير. واكو بعد الوان، يعني اللي راسلك على الواتساب شغل درجه اولى. نعم، ترسل له الصور اللي موجود عندك بعد الموديلات والالوان. ل3 امتار هذا بالزاوية، شغل درجه اولى. هذا هنا السطح مالته يصير مرمر مثل هذا. هذا ال3 امتار بيش؟ 850 من الاخير. 850. والشغل درجه اولى. نعم، هذا قياس اصغر. هذا 2 ونص. اثنين ونص. بعد بي الوان جايتهم بالطريق. هذا سعره 750. 750. وهذا الابيض 3 امتار. حلو، هذا كلش حلو. شوف الشغل مالي. جوا البيبان. حلو. نعم. حسين العقيلي موجود مكانه بالضبط قبال مجمع جبل علي. هذا المجمع، هاي فتحة الدخول هنا حسين من الرافعات، متواجد كل ايام الاسبوع. يوميا موجودين. موجود. بالخدمي مال بنزيخانه ومعارض السيارات. نعم، ومتواجد هنا من الصبح لل5 العصر. لل6 العصر. لل6 العصر. تبديل مراوس عندكم، بيع شراء، كل شيء موجود عندهم. نعم، زان مصري بس تصميم حلو جديد عند ابو مروان. انا راح اخلي رقم تليفون مروان، تحب تتواصل وياه على رقم التليفون وتعرف سعرها، بس تصميم كلش حلو. حلوة الغرفة، هاي الغرفة حلوة. هاي الابواب مالها slide. التواليت وال drawer مال الغرفة.